فطبت هي سبحت طفلتي تطلع للسوق، عمرها 4 سنوات، تروح للسوق، سبحت بدلت ابني اسكت، وليدي اسكت، اقول لابوك، اقول لابوك اسكت، لا يجي ابوك راح اشتري لك لعبه. هذا يعيط ما يقبل يسكت، وصمطته بسطرتين نوب انشلب بالصياح. عاند مثل عاند. مثل عير الغبشه. إيه، مثل عير 3.5 من التوتر. فأخذته للسوق، طبت المحل مال لعاب، قالت اشتري له لعبة، عسى وإن تتحرف بلابيطه يسكت. قالت له بالمحل عيني بشي شلون لابسه stretch تيشيرت، ديوس مرتفعة، سقاط طيز مرتفع. قالت له عيني متعيط بي بلكي يسكت، هذا بس يعيط ما يقبل يسكت. هاي شافت فرلة بطيزة ما تشيل، قال لك اسكت لاني شمك. قالت له عيني هذا ما يصدق، هلا يشوف بعينه. ايه، قال لها دق 10، دق 10، دق 10، ارفع 5، ارفع 5، ايديها 10، ارفع 5. تنعت ماطة بيها، بس السالفة تقول ما دي صلقة طماطة بالطيز ما بالكس. الوليد اللعب جار للرشاش لعابة، دخلت تزوجت. اقطع.